بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو غنشوفوا حل التمرين الثالث. أقول التمرين نعتبر الدالة المعرفة على مجال واحد زائد ما لنا كما يلي: اف ل اكس يساوي 1 سور اكس موان الراسين ديال اكس كاري موان اكس. السؤال الأول: احسب ليميت عند بلس لانفيني ديال اف ل اكس. على بركة الله. دونك اف ل اكس يساوي 1 على اكس ناقص راسين ديال اكس كاري موان اكس. لا ليميت، السؤال الأول، لا ليميت اون بلس لانفيني ديال 1 سور اكس موان راسين دو اكس كاري موان اكس est égal la limite ديال بلس لانفيني ديال 1 سور اكس موان la limite ديال راسين كاري اكس كاري موان اكس. هنا لا ليميت اون بلس لانفيني تيكال زيرو موان، هنا ممكن ندخلو لا ليميت تحت راسين، لا ليميت تيكال لا ليميت اون بلس لانفيني ديال اكس كاري موان اكس اللي هي هنا دالة حدودية، يعني بلس لانفيني مع موان غتعطينا موان لانفيني. السؤال الثاني: ادرس قابلية اشتقاق الدالة اف على اليمين في اكس يساوي 1. دونك النهاية نحسبو ثانيا اشتقاق على اليمين في 1. لا ليميت، نحسبو لا ليميت ديال اف ل اكس ناقص اف ل1 على اكس ناقص 1 و 1 بلس يساوي. دونك غنحسبو اف ل1 هو الأول، اف ل1 يساوي 1 على 1 ناقص راسين ديال 1 وكاري ناقص 1 يساوي 1 ناقص 0 يعني 1. إذن لا ليميت ديال اف ل اكس موان اف ل 1 على اكس موان 1 و 1 بلس يساوي لا ليميت اكس موان 1 على اكس ناقص راسين ديال اكس كاري موان اكس موان 1 و 1 بلس يساوي لا ليميت و 1 بلس ديال اكس موان 1. دونك هنا نحاولو نوحدو المقامات، نتخرج ليا دونك سور اكس على 1 موان اكس راسين ديال اكس كاري موان اكس موان اكس. دونك غنبسطو نحصلو على لا ليميت و 1 بلس هنا اكس غتهبط على المقام الثاني اكس فاكتور اكس موان 1، وهنا نحصلو على 1 موان اكس 1 موان اكس موان اكس راسين ديال اكس كاري موان اكس. دونك يساوي لا ليميت نقسمو الكسر ديال 1 موان اكس على اكس فاكتور اكس موان 1 ناقص اكس راسين دو اكس كاري موان اكس على اكس فاكتور دو اكس موان 1 و 1 بلس. دونك هنا غندير معقوفة، ممكن نقسمو لا ليميت. دونك هنا غنبسط تخرج لي لا ليميت و 1 بلس، دونك هنا ناقص اكس موان 1 عملت بناقص وخرجت لبرا، عامل اكس موان 1 ناقص لا ليميت و 1 بلس. دونك هنا غنختزل باكس تخرج ليا تبقى الراسين ديال اكس كاري موان اكس على اكس موان 1 و 1 بلس بيان سور. دونك هنا غنختزلو باكس موان 1، دونك غتبقى ليا موان 1 سور 1 نعوضو موان لا ليميت. هنا إلا عوضت ب 1 غنلقى 0 سور 0 فورم انديتيرميني شكل غير محدد، وبالتالي خصني نلقى هنا غنعمل اكس موان 1 على
هنا الراسين ممكن نردو على شكل راسين إكس موان 1 أو كاري. علاش؟ لأن كيلكو سوا إكس سوبيريور أ 1 عندنا إكس موان 1 سوبيريور أو إيكال 0، وبالتالي راسين ديال إكس كاري إكس موان 1 عفوا، راسين ديال إكس موان 1 2 كاري اللي هي القيمة المطلقة ديال إكس موان 1 كتساوي إكس موان 1 لأن إكس موان 1 سوبيريور إيكال 0. دونك هنا تساوي موان 1 موان لا ليميت، هنا غنختزل إكس موان 1 مع إكس موان 1، دونك غتبقى لا ليميت ديال راسين على إكس موان 1. دونك 1 sur 1 donc moins 1 moins 1 sur 0 donc 0 و 0 بلس. علاش؟ لأن لو طابلو اللي رسمنا x moins 1 دونك 1 عندنا 0 هنا بلس ادغوات ديال واحد على اليمين ديال واحد في الاتجاه تكون الإشارة زائد، وهنا ناقص. دونك حنا كنخدمو في هذا المكان يعني على اليمين وبالتالي زائد، دونك غتعطيني موان لانفيني. دونك غنقولو بأن اف غير قابلة للاشتقاق على اليمين في واحد، وبالتالي تقبل نصف مماس. لاحظوا هنا عندي موان، حنا كنخدمو لا ليميت اون ان بلس، دونك بلس فوا موان هي موان، دونك موجه مماس عمودي او رأسي موجه نحو الأسفل. السؤال الموالي: احسب اف بريم لإكس ثم ضع جدول التغيرات. دونك جدول عندنا اف لإكس. السؤال الثالث اف لإكس قلنا هي 1 سور اكس موان راسين ديال اكس كاري موان اكس، دونك اف بريم دو اكس تيغال 1 سور اكس بريم موان راسين ديال اكس كاري موان اكس بريم. دونك الاشتقاق ديال 1 سور اكس هي موان 1 سور اكس كاري موان الاشتقاق ديال راسين، دونك غنبسط راسين ديال يو لإكس لا ديريفي ديالها واحد الدالة هي يو بريم لإكس سور يو دو راسين ديال يو لإكس. دونك غنطبقو نفس القاعدة هنا. دونك الاشتقاق ديال دوز إكس اشتقاق ديال إكس كاري موان إكس بريم سور دو راسين ديال إكس كاري موان إكس، غنحصلو على موان 1 سور إكس كاري موان الاشتقاق ديال سي دوز إكس موان 1 سور دو راسين ديال إكس كاري موان إكس. فوالا. دونك دراسة الآن ديال الدالة. عندنا إكس appartient l'intervalle 1 plus l'infini. Donc 2x est supérieur ou égal à 2, équivalent que 2x moins 1 est supérieur ou égal à 1. Donc هذا العدد 2x moins 1 sur 2 racine de x carré moins 1 toujours supérieur à 0 quel que soit x appartient à 1 plus l'infini. لاحظوا 1 هنا موان اكس هنا راه ما معرفاش اف بريم، ولكن مجال التعريف راه داخله فيه 1. دونك حنا دونك نديرو 1 هنا ما معرفاش في واحد نفس الشيء هنا. دونك عندنا هاد لو تيرم سالب
عندنا هاد لو تيرم فيه ناقص هو موجب فيه ناقص يعني سالب. دونك شنو نستنتجو؟ quel que soit x appartient de f اللي هي 1 plus l'infini، عندنا f بريم ل x صار من أو يساوي صفر، وبالتالي جدول الإشارة غيكون على هذا الشكل. دونك f بريم ل x، f بريم ل x قلنا ما معرفاش في واحد. دونك هنا كتنعاد من 2x موان 1 2x دونك بلس لانفيني، بالتالي الدالة تكون بهذا الشكل موه. دونك اف لي اكس تكون تناقصية قطعا. لا ليميت اون بلس لانفيني لقينا موان لانفيني. دونك ردوا البال باش ما يكونش عندكم تناقض في الجدول الإشارة. الصورة ديال واحد قلنا هي واحد، دونك مزيان الدالة غتنزل تناقصية من واحد حتى موان لانفيني. ثم بين أن السي اف يقطع محور الأفاصيل في نقطة واحدة وفصولها بين 3 على 2 وواحد، بين 1 و 3 على 2. دونك عندنا اف متصلة على 1 زائد ما لا نهاية، وبالتالي متصلة بالأخص على 1 3 على 2. الآن نحسب f لواحد، قلنا يساوي 1، و f ل3 على 2 يساوي 1 على 3 على 2 ناقص راسين ديال 3 على 2 وكاغي ناقص 3 على 2 اللي هي 2 على 3 ناقص راسين ديال 9 على 4 ناقص 6 على 4 هي 2 على 3 ناقص 3 على 2. دونك باش نقارنو هنا ممكن تقارنو بآلة حاسبة. دونك غندير 2 على 3 أو كاغي اللي هي 4 على 9، ثم راسين دو 3 على 2 عفوا الراسين تحت يساوي 3 على 2. لاحظوا بأن هذا سوبيريور أ 1 وهذا انفيريور أ 1. دونك العدد راسي هذا أكبر من هذا، دونك غيكون أصغر من صفر. عندنا اف منساوش بأن اف تناقصية قطعا، على 1 3 على 2 و اف لواحد فوا اف ل3 على 2 أصغر من صفر. إذن يوجد ألفا وحيد ينتمي إلى المجال 1 3 على 2 بحيث اف لألفا يساوي صفر، ومنه اف تقطع محور الأفاصيل في نقطة وحيدة وفصولها ألفا ينتمي إلى المجال 1 3 على 2. هنا راه ما مطلوبش أننا نحددو ألفا، وصعب أنك تعرف القيمة ديال ألفا بالضبط. بين أن الليميت ديال إكس موان راسين ديال إكس كاري موان زيكس يساوي 1 على 2. دونك ليميت ديال إكس موان راسين دو إكس كاري موان زيكس اون بلس لانفيني. دونك هنا إلا عوضنا غنلقاو بلس لانفيني موان لانفيني شكل غير محدد، وبالتالي
خصنا نقلبو على طريقة أخرى. دونك بلس لانفيني غنضربو في المرافق إكس ناقص راسين دو إكس كاري موان إكس فاكتور دو إكس بلس راسين دو إكس كاري موان إكس على إكس بلس راسين ديال إكس كاري موان إكس يساوي لا ليميت en plus l'infini. On a a moins b facteur a plus b, donc x carré moins نساوش الأقواس x carré moins x على x plus racine ديال x carré moins x يساوي la limite en plus l'infini ديال x carré moins x carré plus x على هنا ممكن نعمل ب x زائد نعمل ب x كاري واحد ناقص واحد على x، وبما أن x موجب لأن كنخدمو عند بلس لانفيني دونك ممكن أننا نخرجوه تحت الجذر بالإشارة زائد. دونك هنا غنختزلو ب x كاري غتبقى لينا لا ليميت دو x، وهنا غنعمل ب x فاكتور واحد زائد هنا غتولي x، دونك راسين ديال 1 moins 1 sur x نختزلو ب x وغنعوضو بلس لانفيني. دونك هاد لا ليميت طون فيغ زيرو غتبقى ليا واحد على 2. دونك لا ليميت ديال x موان الراسين ديال x كاري موان x en plus l'infini est égal à 1 demi. بين المستقيم ديال المعادلة مقارب للسي اف. دونك باش نبينو سلسا لنبين أن دلتا ديال المعادلة غريك يساوي موان إكس بلس ان دمي موان مقارب عند بلس لانفيني. دونك كنحسبو لا ليميت ديال اف لإكس موان إكغيك خصنا نلقاوها صفر باش ممكن يكون هذا المستقيم مقارب. يساوي لا ليميت ديال 1 sur x en plus l'infini moins racine ديال x carré moins x moins c'est-à-dire plus x moins 1 demi يساوي la limite en plus l'infini donc ديال x moins racine de x carré moins x plus 1 sur x moins 1 demi. ممكن نقسم هاد لا ليميت. دونك يساوي لا ليميت ديال x moins racine de x carré moins x en plus l'infini plus la limite ديال 1 sur x en plus l'infini moins 1 demi. دونك هاد لا ليميت سبق وحسبناها كتعطينا 1 demi plus 0 moins 1 demi اللي هي 0. يعني ممكن نقولوا بأن المستقيم ديال المعادلة y يساوي موان x موان x plus 1 demi مقارب مائل ل CF عند بلس لانفيني. بقى لنا أنشئ CF في معلم متعامد ممنظم. دونك باش ننشئو غنستعملو لو بروغرام ديالنا جيوجيبرا. دونك باش نرسمو أول حاجة كنعرفوها بأنها تناقصية، نرسمو المماس الرأسي في واحد اف لواحد يساوي واحد، دونك متجه نحو الأسفل، ثم
نرسمو الدالة حنا كنعرفوها تناقصية. نرسمو المقارب عند زائد ملاني اللي هو ناقص إكس زائد 1 على 2، ثم اف لإكس تكون على هذا الشكل. دونك هذا هو المستقيم موان إكس بلس ان دومي اون بلس لانفيني، وهذا المماس الرأسي المتجه نحو الأسفل، ثم هنا سي اف بالأخضر. كتلاحظوا بأنها تناقصية في اتجاه ما لا نهاية. وصلنا لنهاية هذا الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش ديروا الجيم من الفيديو ديالنا وتبارطاجيوه، وتابعونا على قناة باك بروفيل. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.